أرنوب نعم نطنط. وينك؟ صار لي ساعة عم بدور عليك، يلا شو عم بتساوي؟ عم بحوزق، صار لي ساعة واكثر. طب يلا تعال نروح نلعب. مش قادر، عم بحوزق، مش قادر العب. عم بتحوزق؟ طيب ليه ما قلتليش؟ ليه ما حكيتش؟ لا نطنط، بديش سحر، مش ناقصنا سحر. طب استنى شوي عندي فكرة، هون يلي جاي. أرنوب اسمع. نعم. أول إشي لازم تشرب مي شوي. كمان أرنوب اسمعني شوي. اشرب 7 جغمات. 7؟ 7 يلا. 1 2 3 4 5 6 7. ايه شو كيف استنتي احسن؟ ايه زبطان؟ زبطت؟ ايه راحت؟ نطنط ما ساعدش، قلت لك مش رح يساعد. ايه طب اسمع عندي فكرة منيحة كتير. شو رايك تقوم تغني أرنب نط وانت تنط؟ يلا وانت بتنط يلا. شو دي في ده؟ يلا تعال جرب يلا. 1 2 3 أرنب نط. يلا اسرع شو مالك هيك؟ اسرع. يلا. شو راحت؟ نطنط راحت؟ مش حاسس. مش قابل يساعد ولا اشي. طب شو بدنا نعمل؟ ولا انا مش عارفه. عندي فكرة. نط لا ونط كيف هسه احسن؟ نطنط عملت ازعاج. راحت؟ مش حاسس بحزيقة. عن جد؟ شكلها راحت. نطنط عم بعطل زي قلت لك بدون سحر. لا ما قلتليش. بلا اتفقنا بدون سحر. لا ما قلتليش. نطنطي اتفقنا بدون سحر. لا ما قلتليش. بلا لا طلع يسا. في عنا شجرة قدام البيت نلعب بفياتها ونعمر بيت. في عنا شجرة قدام البيت نلعب بفياتها ونعمر بيت. شجرة